إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الأول بلا ابتداء، الآخر بلا انتهاء، المتفرد بالعظمة والجبروت والكبرياء. وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله وأفضل رسله وأنبيائه، وأصلي وأسلم على محمد بن عبد الله بن عبد المطلب الهاشمي القرشي، نسب كأن عليه من شمس الضحى نورا ومن فلق الصباح عمودا، وعلى آله الطاهرين وأصحابه صفوة المؤمنين من الأنصار والمهاجرين. أولئك قوم شيد الله فخرهم، فما فوقه فخر وإن عظم الفخر. وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه، فبها النجاة وبها الفلاح وبها الفوز، وهي أعظم الزاد ليوم المعاد. قال الله تبارك وتعالى: وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. فاتقوا الله تعالى عباد الله، وأصلحوا العمل، فإن ربنا سبحانه يقول: فمن اتقى وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. فمن اتقى الله كفاه الله، ومن اتقى الناس فلن يغنوا عنه من الله شيئا. أيها المسلمون، ها هو موسم الحج قد تقاربت أيامه، ها هو موسم مضاعفة الأجور وغفران الذنوب ورفع الدرجات. ها هي فرصة من لم يحج من قبل أن يتهيأ وأن يستعد. فيا من لم تحجوا وأنتم قادرون، اتقوا الله سبحانه وبادروا إلى أداء هذه الفريضة العظيمة، فإن الله ييسر الطاعات، فلا يقعدنكم الشيطان، ولا يأخذنكم التسويف، ولا تلهينكم الأماني الباطلة. قال الله تبارك وتعالى: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. والحج عباد الله أحد فرائض الله التي فرضها على الأنام، وأحد أركان الإسلام العظام التي لا يقوم الإسلام إلا عليها. والبيت قوته بقوة ركنه، لا خير في بيت بلا أركان. عن عبد الله بن عمر رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. وفي رواية: وصوم رمضان وحج البيت لمن استطاع إليه سبيلا. ولقد كان السلف الصالح رحمهم الله يعظمون فريضة الحج، وينفرون الناس من التهاون بها أو التكاسل عنها. قال عمر بن الخطاب رضي الله عنه: من أطاق الحج فلم يحج فسواء عليه يهوديا مات أو نصرانيا. وثبت عن الأسود بن يزيد أنه قال لرجل من قومه موسر: لو مت ولم تحج لم أصل عليك. وثبت عن عبد الله بن معقل رضي الله عنه أنه سئل عن رجل مات ولم يحج وهو موسر، قال: مات وهو عاص لله. وثبت عن سعيد بن جبير رحمه الله أنه قال: لو كان لي جار موسر ثم مات ولم يحج لم أصل عليه. وجاء عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أنه قال: من مات وهو موسر ولم يحج جاء يوم القيامة مكتوب بين عينيه كافر. أيها الناس
عباد الله، إن كثيرا من الناس اليوم حال بينهم وبين الحج حوائل وما هي بحوائل، ومنعهم موانع وما هي بموانع، إن هو إلا تزيين الشيطان وتسويف الإنسان. وكم ضاعت الأعمار في سوف أفعل وسوف أفعل وسوف أفعل. فيا من شغلته الدنيا عن فريضة الحج، كيف تمر في تلاوتك للقرآن على قول الله سبحانه: ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. كيف تمر على هذه الآية فتهنأ بنومتك ولم تقض فريضتك ولا عذر لك عند الله؟ جعل الله الحج فرضا لازما عليك، فبم تجيب الله سبحانه إذا وقفت بين يديه؟ فبم تجيب الله سبحانه حين أخرت فريضة الحج التي فرضها الله عليك؟ ومن تهيأت له فريضة الحج وفوتها فهو على خطر في دينه. قال صلى الله عليه وسلم: يا أيها الناس إن الله فرض عليكم الحج فحجوا. فقال رجل: أكل عام يا رسول الله؟ فسكت عليه الصلاة والسلام. فقال: أكل عام يا رسول الله؟ فسكت عليه الصلاة والسلام. فقال: أكل عام يا رسول الله؟ فقال عليه الصلاة والسلام: لو قلت نعم لوجبت ولما استطعتم اتركوني ما تركتكم. لو قلت نعم لوجبت، يعني وجبت عليكم، ولما استطعتم عليها أن تحجوا كل سنة. وقال صلى الله عليه وسلم: من أراد الحج فليتعجل فإنه قد يمرض المريض وتضل الدابة وتعرض الحاجة. وقال صلى الله عليه وسلم: تعجلوا إلى الحج فإن أحدكم لا يدري ما يعرض له. قال الفاروق عمر رضي الله عنه: لقد هممت أن أبعث رجالا إلى الأمصار فننظر كل من كانت له جدة، يعني قدرة على الحج، فننظر كل من كانت له جدة ولم يحج فيضرب عليهم الجزية، ما هم بمسلمين. وقال رضي الله عنه: من أطاق الحج ولم يحج فسواء عليه يهوديا مات أو نصرانيا. وكم من متهاون بالحج وهو قادر عليه، وكم من متهاون بالحج وهو قادر عليه حتى أصبح عاجزا، فقطع الندم قلبه وأكلت الحسرة فؤاده. ولو تأمل متأمل في فقراء البلاد البعيدة يدخرون مؤونة الحج من رزقهم ورزق عيالهم عشرات السنين، فلا يصلون إلى البيت الحرام إلا وقد هرموا وكبروا، لكن الله سبحانه يأجرهم على صبرهم وعلى جدهم وعلى عزيمتهم. وكثير من الناس اليوم يتعذرون بعدم القدرة وهم يقطعون الأرض طولا وعرضا من أجل النزهة والسياحة، وهم يقطعون الأرض شمالا وجنوبا من أجل النزهة والسياحة في الصيف والإجازة. وهذا من تسويف الشيطان، وهذا من تسويل الشيطان وتسويف الإنسان وضعف الإيمان وإيثار الدنيا على الآخرة. قال ربنا سبحانه وتعالى: بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. اللهم املأ قلوبنا محبة لك يا رب العالمين، وحياء منك يا ذا الجلال والإكرام، وإقبالا عليك يا حي يا قيوم. أقول قولي هذا وأستغفر الله سبحانه لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إن ربي غفور رحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه،
وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أيها المسلمون، اعلموا رحمكم الله تعالى أن الحج عبادة عظيمة جعل الله فيها غسلا للخطايا ومحوا للذنوب والسيئات. قال عمرو بن العاص رضي الله عنهما: لما جعل الله الإسلام في قلبي أتيت النبي صلى الله عليه وسلم فقلت: أبسط يمينك فلأبايعك، فبسط يمينه عليه الصلاة والسلام. قال: فقبضت يدي، فقال عليه الصلاة والسلام: ما لك يا عمرو؟ قال: قلت: أردت أن أشترط. قال: تشترط بماذا؟ قلت: أشترط أن يغفر لي ما مضى. قال عليه الصلاة والسلام: أما علمت يا عمرو، أما علمت أن الإسلام يهدم ما كان قبله، وأن الهجرة تهدم ما كان قبلها، وأن الحج يهدم ما كان قبله؟ أما علمت أن الحج يهدم ما كان قبله من الذنوب صغيرها وكبيرها؟ والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: من حج فلم يرفث ولم يفسق رجع من ذنوبه كيوم ولدته أمه، نقيا من الخطايا والذنوب، نظيفا من الآثام، مثل الطفل الذي خرج لتوه من بطن أمه وقد حطت خطاياه ومحيت أوزاره، صغيرها وكبيرها، قديمها وحديثها، وذلك فضل الله سبحانه يؤتيه من يشاء، والله ذو الفضل العظيم. وقد روى الطبراني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لرجل من ثقيف، قال له: أما خروجك من بيتك تؤم البيت الحرام فإن لك بكل وطأة تطأها راحلتك يكتب الله لك بها حسنة ويمحو عنك سيئة. وأما وقوفك بعرفة فإن الله عز وجل ينزل إلى السماء الدنيا فيباهي بهم الملائكة فيقول: هؤلاء عبادي جاءوني شعثا غبرا من كل فج عميق يرجون رحمتي ويخافون عذابي ولم يروني، فكيف لو رأوني؟ ثم قال صلى الله عليه وسلم: فلو كان عليك مثل رمل عالج أو مثل أيام الدنيا أو مثل قطر السماء ذنوبا غسلها الله عنك. وأما رميك الجمار فإنه مذخور لك، وأما حلقك رأسك فإن لك بكل شعرة تسقط حسنة، فإذا طفت بالبيت الحرام خرجت من ذنوبك كيوم ولدتك أمك. وقال عليه الصلاة والسلام: تابعوا بين الحج والعمرة فإنهما ينفيان الفقر والذنوب كما ينفي الكير خبث الحديد والذهب والفضة، وليس للحجة المبرورة ثواب إلا الجنة. وقال صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة. فاحرصوا رحمكم الله، احرصوا على أداء هذه الفريضة العظيمة، احرصوا على أداء فريضة الحج، فإنها ركن من أركان الإسلام الخمسة العظيمة. ومن أراد فرضه فلا يلتفت للمثبطات ولا يستمع للمثبطين، فإن الله سبحانه إذا رأى من عبده خيرا وفقه، وإذا عزم العبد على إرضاء الله تعالى بأداء فرضه فإن الله سيعينه وييسر له كل عسير ويسهل عليه طاعته. قال سبحانه وتعالى في الحديث القدسي: إذا تقرب إلي العبد شبرا تقربت إليه ذراعا، وإذا تقرب مني ذراعا تقربت منه باعا، وإذا أتاني يمشي أتيته هرولة. أسأل الله بمنه وكرمه أن يوفقنا وإياكم بتوفيقه، وأن يسددنا بتسديده، وأن يجعلنا من أولئك الصالحين المصلحين الذين يخافون الله ويرجونه ويأتمرون بأمره وينتهون عن نواهيه، إنه ولي ذلك والقادر عليه. اللهم اجعل جمعنا هذا مرحوما وتفرقنا بعده معصوما، ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم فرج كربات المسلمين واقض الدين عن المدينين واغفر ذنوب المستغفرين واشف مرضانا ومرضى المسلمين وارحم أمواتنا وأموات المسلمين وهب للمسيئين منا للمحسنين
المؤمنين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك رضاك والجنة. اللهم أصلح بواطننا وظواهرنا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعل باطننا خير من علانيتنا يا ذا الجلال والإكرام، واجعل علانيتنا صالحة يا حي يا قيوم. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اهدنا لأحسن الأخلاق لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها لا يصرف عنا سيئها إلا أنت. اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان، اللهم تقبل منا رمضان يا ذا الجلال والإكرام، واجعلنا ممن اعتقتهم في هذا الشهر العظيم يا حي يا قيوم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.